والله الانتقالات الشتوية على الابواب. والله انتقالات الشتوية. اكو طيارة؟ طيارة مو ضربنا عين بالطيارة قال. شلون؟ صار لي وايد ما مسافرة. هذه ترى كابتن، انا من النوع يعني الولد هم يعرفوني، يعني انا دائما كنت هسه بالعكس، يعني السفر كلش قليل، يومين 3 وارجع. بس طيارة اكو والله كابتن، اكو مهاجم على مستوى عالي والله دا اتواصل وياه ان شاء الله. مهاجم على مستوى عالي. اي دا اتواصل وياه. عربي؟ ولا وهم منتخبه بكاس العالم. لا لا. موجود مع منتخبه بكاس العالم هو؟ اي مو عربي. دا اتواصل وياه، واحتمال الطيارة هالاسبوع يجوز تشتغل؟ يجوز، يعني اذا مو هو يعني تقلع يعني هاي الايام؟ يريد عقد سنة ونص. يريد من عنده عقد سنة ونص، قلت له لا انا اعطيك يعني لحد هذه نهاية الموسم هذا. نهاية الموسم ووراه يصير عقد تجديد. هذا شوي اللي احنا متوقفين عليه. نقدر نعلن اسم المهاجم هذا؟ لا ياخذوه من عندنا. اي لا خليه ان شاء الله مفاجاة. معروف مهم المهاجم؟ مهم جدا. مهم جدا. اي مهم جدا. طيارة موجودة.